سبيسياليست. وحديثنا اليوم باش يكون على البلوكاج فيسبوك. كيفاش تنجم تعرف انه حد عمل لك بلوكاج في الفيسبوك؟ باش نعملوا شويه مشاكل اليوم يستر. باهي الموضوع نتاع اليوم، شوفوا انا واحد من الناس شخصيا معناتها نعرفوا كي نشوف ندخل على الفيسبوك كيما الناس الكل، بعض ساعات نقول يا اخي نغزل في ليزامي نتاعي، نقول يا اخي وين وفلان عندي برشا ما ريتش عليه حتى شيء، والا يا اخي بالكش بلوكاني، بالكش سايت ديكونيكتا كومبليتمون ولا ديزاكتيف الكونت نتاعو جمله. هنا ومن هنا بدات الحكايه ان بوبري، قلنا خلينا نعملوا هكا دي بتي ريشيرش، نجموا شي نحاولوا نفهموا اكثر معناتها ونفسروا شويه علاش الوضعيه هذه، وعلاش معناتها فيسبوك ياخذ القرار وقت اللي انسان يبلوكيك ما يعطيكش لوتوريزاسيون، والا ما يسمحلكش، والا مثلا ما يعلمكش انه السيد هذاك بلوكيك، والا ديزاكتيفا الكونت نتاعو. انا واحد من الناس ضد البلوكاج. انا ضد انه معناتها تحجب المعلومه، ما عندكش حق انت اوكي باهي فيسبوك اما علاش معناتها ما عندكش حق. انا هو عم يحب يتواصل معك يا اخي، قل لي مثال شنورني، قل لي راهو الانسان هذاك مثلا يا سيدي باهي فرضيه يمين انا عندي مشكله معك وقلت فيك كلمه ماهيش في بلاصتها وانت غلقتك وبلوكيتني، اوكي، مي انا من حقي نجم انا بعد مثلا نحب نفهم علاش وبكش نعتذر منك انا، فهمتني معناتها نصوروا انا ان مويان دو كلاريفيي لي شوز. يعني انت بالنسبه لك انت عارفي تقنيه الحظر هذه ولا البلوكاج ترى فيها ماهيش زايده شويه، علاش هو يعطي لوتوريزاسيون روحه باش يبلوكيك من غير ما يعلمك، معناتها نحكي مش على الانسان شخصا يحب له بلوكيك، هذيك حاجه ابخيتو من حقه، لكن مع فيسبوك بالنسبه لي انا ما عندوش الحق باش يحجب عليك المعلومه هذه. البلوكاج رتحك من حكايات فوفا ولا لا؟ بلوكيت عبيد اي بالطبيعه اما ممكن انا نشوفه بقل مشكله معناتها باش ما فوالا، خاطر شبيك اون فوا بلوكيت عبد خاطر ما تتفاهمش معاه بتت، حتى فما ساعات دي بوبليكاسيون ولا افكار اللي تتعارض معاك فوالا تولي تقول سايب عليه، دونك كي الاخر الطرف الاخر يسمع تولي لك حكايه، وساعات يبدا بيناتكم حتى شيء راه ما جوست سورتو يبدا من الانتوراج نتاعك من العائله من برشا مشاكل. لو كان اي واحد باش يبلوكي الاخر باش يسمع تولي حروبات. مش نكسي فما سيغتان لوجيك، فما سيغتان لوجيك معناتها اوكي. باهي اليوم يا سيدي باش نعطيكم ابليكاسيون هي اسمها هو ان فرونتد مي. الابليكاسيون هذه من بعد باش تلقاوها بيان سور في الستريم في الفيديو، وتنجموا تيليشارجيوها من البلاي ستور. مالوغوزمون راهو بور تو سكي اي او اس مازالت مش موجوده، ولا بون موجوده في فيرسيون اخرى بيونت. باهي تبقينا لهنا باش قبيله نحكي انا وسامي معناتها قال لي الابليكاسيون هذه شنو اللي تطلب. اول حاجه الابليكاسيون هذه وقت اللي نانستاليوها في تليفوننا، اول حاجه باش تخرج لنا انترفاس هكا زرقاء ما فيها حتى شيء. شوفوا مليح فوفا، شوف الكداس اللي قاعدين في الستريم نورمالمون سي بون كي. باهي شوفوا لهنا باش نلقى تخرج لنا انترفاس زرقاء ما فيها شيء. انا فما خاطر بلوكيت عباد صحابي باش نجم معناتها نوري للعباد كيفاش العمليه تصير واحد الكل. باهي تبقينا كي دوب ما تنستاليو الابليكاسيون، اول حاجه باش يطلب باش تحطوا الفيسبوك نتاعكم والمود باس نتاعكم. باهي هنا برشا ناس تو باش يقول لك يا خويا انا كي تحط لي انت الفيسبوك نتاعي والمود باس نتاعي كيما قبيله كنت نحكي انا وسامي اوتوماتيكمون باش ياخذ لي دوني نتاعي الكل، باش يعمل كوليكت دي دوني. من الناحيه هذه ما عندكمش قلق، علاش؟ على خاطر ما فماش سارق اكبر من الفيسبوك في الامور هذه، وياخذ لك في كوليكت جينيرال معناتها من كل شيء، كل شيء على حياتك. وكان مش على الفيسبوك على الانستغرام، مش كان على الانستغرام على الواتساب، مش على الواتساب على غيره. دونك ماهيش باش تقلق اوتون دو سا اوتون كو سا عفوا. لكن معناتها البيوت نتاع الابليكاسيون في حد ذاته ماهوش الكوليكت دي دوني، هي اون فيت فيها مود في اي بي. المود في اي بي هذايا هو اللي يعطينا بالنسبه معناتها للناس اللي بلوكيوك السنوات اللي فاتوا، والا معناتها اللي قبل نهار اللي تبلوكي تحط فيه انت الابليكاسيون هذه. خاطر اليوم الابليكاسيون كي تنستاليها باش تبداو تعرفوا اللي راه مش باش يعطيك شكون بلوكيك قبل، باش تبدا تعطيك شكون اللي قاعد باش يبلوكيك من هنا لقدام. اوكي فوالا فيها اوبسيون بايونت، اون اوبسيون بايونت اللي هي معناتها كي تولي انت في اي بي في الابليكاسيون تسمح لك باش نجم شكون معناتها بلوكيك، تخليك تشوف شكون بلوكيك من نهار اللي انت عملت الكونت نتاعك. ما مراش علاش معناتها احنا البيوت اليوم باش من هنا لقدام تعرف شكون قاعد يبلوكي فيك، باش نبدا واضح، باش من بعد ما يقولوش او قال اعطينا ابليكاسيون ومن بعد ما شفناش شكون. هذه راهو من هنا لقدام. باهي هنا باش ندخلوا باش نلقاو انترفاس تكون هكا نورمالمون زرقاء ما فيها شيء. باش نجيو اول حاجه نعملوها الفوق في لي 3 بوين على اليمين الفوق
باش ننزلوا على 3 بوان هذوما باش نلقاو حاجه اسمها اوبسيون، ننزلوا على اوبسيون ومن بعد باش نهبطوا اللوطه باش نلقاو الهيستوري، حاجه اسمها هيستوري. اوكي ننزلوا على كلمه هيستوري باش نلقاو 3 حاجات اللي هما ديتايي و سامحني كونديشنز وثالثه حاسيلو. احنا باش نبدلوا هي تكون في الخيار الوسطاني، احنا باش نبدلوها في الخيار الاولاني اللي هو تولي ديتايي باش يعطينا معناتها بالديتاي باش نجم تدخل مثلا يعطيك بالنهار وبالساعه وشكون بلوكيك وشكون حتى معناتها رجعك وكل شيء. من بعد نخرجوا من هذيك ونعاودوا نرجعوا هنا للانترفاس هذه نتاعنا وباش نلقاو لي 3 بوان لي 3 الباغ هذوك من الفوق ننزلوا عليهم لي 3 باغ وهنا باش تجينا الليسته ديتايي نتاع الناس اللي بلوكيونا والا احنا بلوكيناهم اللي من الطرفين انت بلوكيتهم ولا هما بلوكيو. انت زاده كيف تنجم تشوف انت شكون بلوكيت، تنجم تكون نسيت بعد مده شكون بلوكيت. لابليكاسيون تسمح لك باش انك تدخل وتشوف شكون بلوكيت بالذات زاده. اوكي دونك مثلا هنا احنا باش نشوفوا اليوم مثلا 14 11 2020 هي البارح ولا البارح فوالا باش نشوف مثلا عندي صاحبي حمزه فوالا كي تشوفوا تخرج لكم بالاحمر هكايا معناتها شنو صار، تلقاو 3 بوان باش تنزلوا عليها. كي تنزلوا على 3 بوان يعطيك واتش هيستوري، تشوف الهيستوريك وتنجموا تشوفوا لهنا كي يخرج الاسم هذاك بالاحمر معناتها صار بلوكاج، معناتها السيد هذاك بلوكيك على الفيسبوك. اوكي وتشوفوا اللوطاني اللي هو نفس الاسم لكن بالازرق معناتها السيد بيدو عاود عمل ولا نحى البلوكاج وعاود بعث لك انفيتاسيون من جديد وعاود معناتها اكسبتيك. من بعد باش نشوفوا لان نجموا نشوفوا حاجه اخرى مثلا باش تحب تعرف شكون مثلا اللي ديزاكتيف الكونت نتاعو اون فوا بور توت. هذه نمشيو لهنا مثلا انا جربت على شكون فوالا عندي صاحبي جربت عليه كي ننزلوا مثلا ندخلوا لهنا وننزلوا على اسمه هو في الوحده باش ندخلوا مثلا سامحني في لي 3 بوان هكايا ونعملوا سي بروفيل. ريتا في لي 3 بوان تدخل سي بروفيل تنزل عليه باش يهزك البروفيل نتاعو وهنا باش يقول لك بون باش يخرج لك باش كيما هكايا فارغه ما فيها حتى شيء. تعرف يا اما هو ديجا فوالا ديزاكتيف الكونت نتاعو كومبليتمون ما فيها شيء. تخرج الباج يقول لك معناتها كيما احنا نقولوا نعتذر ما نجموش ترى شنو ولا فهمت تكون باج بيضاء وما فيها حتى شيء. حاجه اخرى الابليكاسيون كيما قلنا هذه راهي الصلاحيات نتاعها محدوده ما تعملش معناتها كيما احنا نقولوا كوليكت دي دوني على معناتها على تصاورك ولا على فيديوهاتك ولا اللي هما اون ساشون كو هما معناتها بطبيعتهم في الفيسبوك بريسك بوبليك نجم نقولوا. وحتى نمشوا لبعيد شويه باغ اكزومبل توا سامي قال لي قبيله كلمه باهيه قال لي خويا انا شكون يضمني هاو كي ياخذوا لي دوني نتاعي واحد وكل شيء كيما لي زابليكاسيون الكل سامبل. عندنا حل سامبل من بعد ما تنستالي لابليكاسيون وتشوف انت شكون اللي مثلا بلوكيك فهمت وسي بون عرفت شكون واحد وكل شيء تنجم انت ديزانستالي لابليكاسيون ومن بعد تدخل على الفيسبوك نتاعك وتبدل المود باس نتاعك. اوكي دوب ما تبدل المود باس نتاعك اوتوماتيكمون ما عاد فما حتى حد لا ابليكاسيون لا بشر لا حتى حد ينجم يعاود يدخل للبروفيل نتاعك هنا. دونك ابخي كيما كنا نحكيو راهو ما فماش هما لي زابليكاسيون هذوما الكل كيما فيسبوك كيما غيره كيما مئات لي زابليكاسيون كلهم راهو دونون ما فما حتى شيء بلاش. معناتها راكي باش تنستاليها اعرف راه شنو قادم زاد انت تحب تعرف معلومه ماهيش راهي بلاش المعلومه هذيك معناتها صحيح ما يطلبش عليك فلوس انما باش تعطيه كلكو اوتوريزاسيون باش ينجم ياخذ لي كونتاكت نتاعك على فيسبوك باش هو بيدو من بعد يتاجر بهاش. معناتها هي لابليكاسيون هذه البيوت نتاعها سي لي كليك مثلا باش تعمل لي بوبليسيتي وتشوفوا خاطر انا قصيت الانترنت لهنا كي تحلوها مثلا باش تمشي تشوف مثلا البروفيل تاع شخص بلوكيك ولا ما بلوكيكش تخرج لك البوبليسيتي صغيره. دونك البيوت لهنا هو باش يربحوا فلوس مش باش ياخذوا لي دوني نتاعك. وكما قلت راهو اي ابليكاسيون نانستاليوها في تليفوننا جينيرالمون الكل ايمان ووفاء راهو ما فما حتى شيء بلاش. اللهم اذا انت وقت اللي تطلب الخيار نتاع الفي اي بي في اي ابليكاسيون وقتها يبلوكي معناتها لاكسي على لي دوني نتاعك يولي يخدم على اساس انت كليون نتاعو وقاعده تخلص خاطر الفي اي بي هذيك بيان سور. وانا حتى كي تدخلوا معناتها اغلب انا جربت برشا دي زابليكاسيون كي ندخلوا على لي مود في اي بي ولا لي مود بايون اوتوماتيكمون تتبدل الصلاحيات. يقول لك هنا معناتها يعاود يبعث لك معناتها كل كونتوني جديد والا يبعث لك ميل ويفهمك شنو ولات الصلاحيات اللي عنده وشنو اللي نحاها الصلاحيات منها. كيما مثلا يقول لك انا راني كنت نعمل في كوليكت دي دوني نتاعك وكنت ندخل على هكا وهكا وهكا. اليوم كي انت وليت كليون في اي بي عندي واحد وكل شيء راني بلوكيت تال وبلوكيت تال وبلوكيت تال فهمت ونعطيك انت اكسي بالعكس يولي يعطيك انت اكسي باش
تتجسس وتاخذ تو كوليكت لي دوني معناتها نتاع الناس. لكن بتات المشكله صغيره انه مش الكل ما نجموش اون نو بو با بايي على خاطر بالدولار ولا باليورو. فما لي كارت جوجل بلاي اليوم فما معناتها فما موجودين ماهيش صعيبه برشا يقولي اغلب الناس يعرفوا اليوم معناتها يحب يخلص ولا مش صعيب ياسر ماهيش حاجه تتطلب معناتها علم يا دنيا كما احنا نقولوا فيها. وكما قلت لكم اللي الابليكاسيون هذه راهي ما تعطيكمش الناس اللي معناتها شكون بلوكيك قبل تعطيك ابارتيغ من اليوم انستاليتها اليوم من هنا لقدام تنجم تشوف شكون قاعد يبلوكي فيك والا ديزاكتيف. عاودنا اسم الابليكاسيون هو انفريندد مي. هو انفريندد مي فيها ثلاثة وجوه. ثلاثة وجوه ازرق واحمر. وهي راهو شوف ابليكاسيون الحق نتاع ربي راهو معناتها انا جربت ياسر ديزابليكاسيون معناتها من النوعيه هذه وقيت هذه اكثر وحده ما فيهاش مشاكل واقل معناتها تعمل اقل حاجه معناتها الكوليكت لي دوني نتاع الناس. ميرسي بيان عربي. كانت هذه لو سبيسياليست